خلوني أخذ نفس. الله يزوجكم. أنا كنت أجري، كنت أركض. اسمعوا إخواني في المغرب، الله يزوجكم. أنا فداء أبوكم. خلاص يعني كل ضحايا الزلزال تم دفنهم. 3000 بني آدم مغربي الآن معززين مكرمين في تربتهم، ماتوا ودفنوا وإكرام الميت دفنه. الزلزال راح ومشى وعدى، وما شاء الله في زمن قياسي ممكن تدخلوا أنتم موسوعة كينيس في أسرع زلزال تم احتوائه في التاريخ. خلاص يا أخي، جميع المغاربة دفنوا الموتى، جميع الذين ماتوا في الزلزال دفنوا ومعززين مكرمين الآن في قبورهم وإكرام الميت دفنه كما قلنا، إلا مغربي واحد. ما زال مغربي واحد ميت لم يكرم إلى الآن وإكرام الميت دفنه. لا زال لديكم جثة مغربية لم تدفن، وما عاد هناك من يتحدث عنها بسبب الانشغال بالزلزال، ومعذورين للأمانة، لكن إلى هنا ويكفي. خلاص الزلزال راح، وعلينا وعلى ليست قضيتكم أنتم كمغاربة، المسألة إنسانية في الدرجة الأولى. جثة عبد العالي الموجودة في ثلاجة التبون الرجيم لم تدفن إلى الآن، وإكرام الميت دفنه. هذه هي التي ينبغي أننا نعود إلى نفس الموضوع. أين وصل الموضوع؟ لماذا لا يسلمون الجثة؟ ولماذا لا يسلمون ذلك الشاب الآخر المعتقل؟ هذه هي الأمور التي أنتم كمغاربة ينبغي أن تضربوها الآن وتعيدوا هذا الملف من جديد إلى الواجهة. خلاص الزلزال مشى، زلزال اهتزت الأرض واهتزت وماتوا 3000 ودفنتوهم، وقدم عند ربي بيحاسبهم، قدم الآن معززين مكرمين. باقي معكم واحد يا أخي، خلاص هو الذي ينبغي أن احنا واحد حي واحد ميت. معكم جوج، اثنين، معكم اثنين عند التبون الرجيم، واحد ميت واحد حي. هذا القضية لابد أن تعود للواجهة. القضية هذه لابد أن تعيدوها أنتم كمغاربة، ونحن معكم. احنا معكم ومع القضايا العادلة. هؤلاء مظلومين، هؤلاء الشباب مظلومين، ونحن مع أهاليهم ومع أسرهم ومعكم أنتم كمغاربة. رجعوا هذا الموضوع للواجهة من جديد، افتحوا لايفاتكم على هذا الموضوع. خلاص زلزالكم سيسجل في التاريخ من حيث سرعة الاحتواء، من حيث التكاتف والتلاحم والسرعة والمحبة بينكم كمغاربة. هذا موضوع منتهي وخلاص الناس خلصوا منه. أرجوكم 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 تعودوا من جديد إلى قضية عبد العالي والجثة الموجودة في ثلاجة التبون الرجيم، والشاب المغربي الذي لا زال معتقلا هناك. لا يعلم أحد منكم حتى أنتم اليوم الذي تسمعوني، والله ما لكم علم أنتم أين وصلت القضية، أين وصلت. هل هناك تفاوضات؟ هل هناك مفاوضات؟ هل هناك تواصل في الجوانب الرسمية؟ هل ألف حاجة لا يعلم شيء. إن شاء الله إذا في أحد من أهالي الضحايا يا جماعة تستطيعوا توصلونا به، يقول لنا إيش آخر الأخبار، هل تواصلوا، هل حد تواصل معهم، هل مطالبينهم بفديات، برسوم، بمبالغ مالية، الله أعلم. عبد العالي لابد أن يدفن، عبد العالي لابد أن يدفن، لابد أن يدفن بسرعة، ولا بد لهذه القضية أن تعود إلى الواجهة من جديد. الله يزوجكم كلكم وأراكم في رعاية الله وحفظه. وأنا اليوم إن شاء الله في لايف اليوم الساعة 4، اليوم الخميس 21 سبتمبر 4 عصرا سأفتح موضوع وأعيد هذه القضية إلى الواجهة من ناحية حتى ننصف هذا المظلوم الميت في أو المقتول غدرا وجبنا وحقارة من التبونيين الموجودين في ثلاجة التبون الرجيم، وأخوها الذي ما زال أو أخيه المغربي الذي ما زال معتقلا. نعيد هذا الموضوع إلى الواجهة في لايف الليلة إن شاء الله، بالإضافة إلى محور آخر إن شاء الله نفتحه مع الإخوة التوانسة والإخوة الليبيين. تحياتي لكم. باقي تيك توك أخرى تلحق بعد هذه مباشرة، فيها رسالة لجميع الإخوة الجزائريين، رسالة أخيرة من أخ سعد الشرعي.